لا اوه والله منظره حلو، ها مبين عليه راكون هذا يسمونه. لعيونكم باب التماسيح. الراكون انا اتوقع اسمه هذا. انثى. حلو، كم الكاش؟ 682. لا لا في تقدم، في تقدم بالموضوع شباب، في تقدم، في تقدم. يلا على الصيد اللي بعده ان شاء الله، بس لحتى نوصل هذاك البرج كمان. خنازير. خنازير. هذول هم. والله صيد حلو ال map ها. ايش انا هذا ما قتلته؟ لو انا قتلته بالله. انا قتلته، حلو. ما انتبهت لا على ال level ولا على شيء والله. برضو كم الوقت ما بعرف، اشوف انا عم بصير، عم يتحرك هذا الخنزير لو ايش؟ لو انا هذا عم يتحرك. 926 female، حلو. طيب silver level، البقية ما بعرف وين راحوا. طيب يلا خلينا نروح، نشوف البرج. شوف عم يصيحوا عم يستنوني، بس لحتى امن البيت هسه جايكم. طف الضوء شوي، نشوف المسافة البعيدة بشكل افضل. ها انا عارف، تعال تعال. يا سويد انا كنت عم بكتب بس هم والله لازم نعرف شلون الكتابة يصير هون بهاللعبة. يلا صيد ببلاش، نحن طريقنا رايحين. شوف حلو، يصير ما يصير يعني. Check the Codex field guide if you need help. انا هون ببيتي. طيب يلا نغير الوقت. 6 الصبح. يلا. اوه لا نطة حلوة والله. والله بالله شوف، والله شوف المنظر هذا الخلاب شباب، يخبل المنظر. يا الله قد اشرق الصباح، يلا نروح ندور على رزقتنا. هذاك هو، بس يوم يصيبه هذا، معقول اصيبه وهو بالماي؟ اتوقع صار بالمي فات، ما اتوقع اني صرتوه. هاي القوانين يعني بدك تعرفها باللعبة هون، تضرب تصيب بالمي ما ينصاب، هو برا المي جوا المي ما بعرف. يلا اول صيد راح على علينا، خلينا نجي ندور على الثاني. بدي اجرب انا هذا طار التركي. ليش انا ما عندي هذا الصوت بتاع طار التركي؟ هذا اللي عم بتكلم عليه، شايفينه؟ هذاك هو التمساح. تعال والله اجيبك من هون. خليه يطلع شباب، بس خليه يطلع. شو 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 شوف شلون. بس هون لازم شوي يعني اهدي الوضع. من هيك ما راح امشي الحال، اذا بيضل هيك امشي على السرعة هاي ما راح اصيد شي خالص. قلت لك انا ما راح اصيد شي خالص والله. صبتو صبتو. لا هذا مش هو. Kills it quickly. هناك ميت، وانا بقول هلا وين راح؟ يسبح ويسوي ويعمل على كيفه، انت وين مفكر حالك رايح عيني؟ ترى كان level ه 7، فانا بتوقع يكون شيء ضخم، شيء ضخم، شيء اسطوري شباب. والله العظيم. I'm gonna have to give you a failing grade on that one. Silver حلو. Try Silver again 7. and remember. بس كده إن Get شاء it in الله. profile and aim between the eye and the ear. خلاص حققنا الحلم الموعود. تمساح. المطر بالمابات ما بحبه ابدا والله شباب، بكره ال map وقت بيكون فيه مطر. خلاص موتي. في لسه غيرهم عم يهربوا، بس وين وين وين؟ أين الهرب؟ مفكرين حالهم رايحين هدول. هاي الأولى. أنا مشان الكاش، ها؟ أنا مشان الكاش، لأنه خسرنا كتير بالفلوس الشراء، اشترينا كتير شغلات. 745 حلو. ذكر كمان. والله أمرهم عجيب غريب. ما بتوقع انه في ممكن واحدة غيرها لسه. عادي خلي واحدة تهرب، هي رصاصة او رصاصتين ضايعة فيها، ما في اي مشكلة.